تعالوا بقى مع بعضينا نشوف الحالة الجميلة دي. واحدة عندها 60 سنة جاية بإيه؟ بفيفر وويكنس ومعاها رايت فوت بين. مهم قوي لما في حاجة لوكالايزنج كده، رايت فوت بين following an ankle injury a week ago. يعني الانجري حصلت من اسبوع، والانكل بين والرايت فوت بين ستيل مستمرة، ومعاها دلوقتي بعد الخبطة فيفر وويكنس. كون يحصل لي فيفر مع فوت بين بعد تروما، لازم اضع احتمالات الاوستيومايلايتس. يعني دي دايما تيجي في دماغي، ايه سبب الفيفر دي؟ يمكن مش كده ويمكن كده. تعالوا نشوف. she denies history of chronic disease، يعني هي قبل كده كان تمام التمام. الفيزيكال اكزامينيشن لقينا التمبريتشر 39.5، ده عاليه. الهارت ريت في تاكيكارديا، ده ماشي مع انفكشن كده. normal blood pressure، swollen right ankle with tenderness at extending to nearby، يعني tenderness extending للnearby bone كمان. يعني كل الانكل كان تندر، والبون اللي حواليه وسوالون، وفي فيفر. خدوا بالكم اللي بيتقال، دي بعد تروما للانكل، فده يمشي قوي مع احتماليات الاوستيومايلايتس. الى الان خبطه قرب البون، انكل تروما، سويلنج وفيفر وتاكيكارديا، لازم تاخد سيريس لانها حاله من اهم ما يمكن. اللابوراتوري ريزلتس كان اي اس ار كان 120، عالي جدا طبعا. ليكوسيتيك كاونت 25,000، يا الله عالي جدا. نورمالي من 4,500 ل 11,000 with granules and shift to the left، يعني ايه more immature A cells. لقينا multiple promyelocytes في البلاد سمير. يا الله، ده الموضوع كلكع كده. انكل تروما followed by fever، وتاكيكارديا، والتندرنس في الانكل وسويلنج، اي اس ار عالي، الوايت بيسيس في السماء، ومالتيبل برومايلوسايتس اون ذا بلاد سمير. يعني كمان الموضوع دخل في احتمالات بقى اليوكيمياز وكده ولا ايه؟ هنشوف. ماركت انكريز في الالكالاين فوسفاتيز، والفيلادلفيا كروموزوم كان نيجاتيف. واحد يقول لي ما هو في حالات ليوكيميا فيلادلفيا كروموزوم نيجاتيف وتبقى حتى بتبقى ريزيستنت للعلاج. نعم في احتمالات، ولكن ايه؟ تعالوا نشوف الوضع. What is the most appropriate next step for early diagnosis and treatment؟ شوفوا يا جماعه، لو كان قال لي في باند وايت بيسيز او نيوتروفيل، كنت انا افكر في احتمالات ايه الليوكيميا. لو قال لي مايلو بلاست، كنت افكر في الليوكيميا. ولكن هنا في علاقه واضحه ما بين الانكل تروما اللي حصلت، والرايت فوت بين والسويلنج، والفيفر اللي جت. الانكل تروما دي من اسبوع، وبدا يجي لها الفيفر، والتمبريتشر عليت، الهارت ريت، الاي اس ار، وايت بيسيز. بيحصل مع عيانين اللي بيحصل لهم اوستيومايلايتس، يعني ده احتمالات اوستيومايلايتس، والاتندرنس واصله للبون اللي حواليها. بيحصل ساعات البون مارو يتجنن، ويبدا يكون خلايا بجنون عشان يقاوم الانفكشن، تطلع ما بتبقاش ماتيور، فبتبقى برومايلوسايت، تطلع كميات ضخمه، تعمل حاجه اسمها اليوكومويد رياكشن. فالشكل ده مع بتبقى ماتيور سيلز على فكره، او يعني ما هيش مش مايلو بلاست، انا قصدي بتبقى ريلاتيف لايه، ماتيور بالمقارنه للليوكيميا وكده. فنلاقي هنا برومايلوسايتس عاليه جدا في الدم، والالكالاين فوسفاتيز اكتيفيتي عاليه جايه من الليكوسايت، ليكوسيتيك الكالاين فوسفاتيز، وده يدل على بون مارو ناشط جدا بجنون وعمال يزود، اسمها اليوكومويد ايه رياكشن. في هذه الحاله لما في ليكومويد رياكشن مع الوصف ده، الانكل بين بعد التروما اللي فولود باي فيفر والليكوسايتس بالمنظر ده، دي ماشي مع الرياكشن جامد قوي، اليوكومويد رياكشن. دي اهم انفستيجيشن، يعني اللي هي نقدر نقول من الطف واحسن الحاجات ان انا اعمل ايه، تكنيشيوم 99 سكان. واحد يقول لي اخبار الاكس راي ايه؟ جميله الاكس راي، ولكن يعني ممكن تبيس حالات كتيره. البيوبسي برضو احد الموست دايجنوستيك تولز، بس مش كومن قوي تتعمل ايه في كل حاله ايه انفكشن كده.
التكنيشيوم سكان الحقيقه من اجمل ما يمكن، بيوريني ايه مثلا المنطقه دي مور دنس هوت سكان، يبقى ايه في احتمال ايه انفكشن جامد ايه في المنطقه دي. مع الاعراض دي غالبا حاله اوستيومايلايتس، لازم نبدا نديها كفرج بانتي بايوتكس من اقوى ما يمكن. فانا بقول لكم هنا ايه this is most likely acute osteomyelitis with a leukomoid reaction. ايه الليوكومويد رياكشن ده؟ benign white disease disorder similar للكرونيك مايلويد لوكيميا. الكرونيك مايلويد لوكيميا تلاقيها عامله زي الورود والزهور، انواع واشكال مشكله، فده هو شبهه شويه but without Philadelphia chromosome and leukemic cells. ما فيهوش leukemic cells، ده مجرد خلايا برومايلوسايتس كتيره عاليه قوي، ما فيش بلاست سيلز، وفيلادلفيا كروموسوم ايه بيبقى نيجاتيف غير الليوكيميا. التكنيشيوم سكان is the most يعني او the best tool يعني الحقيقه للفاست diagnosis في الاوستيومايلايتس، سريع ولطيف، والحقيقه more accurate عن الاكس راي العاديه. although bone biopsy is the definitive diagnostic means but not always done، يعني نادرا ما نعملها بون بايوبسي في وجود تكنيشيوم سكان، والاعراض التروما، السويلنج، الفيفر، ليوكوسايتوزس، ليوكومويد رياكشن اللي هو تيبيكال اللي قلنا بيحصل مع حالات الانفكشنز وغيرها. انتي بايوتكس في حاله زي كده should be started على طول after blood sample for culture and sensitivity. ناخد البلاد سامبل وايه على طول نبدا هيفي كورس انتي بايوتكس، عشان ده انفكشن سيريس جدا. الليوكومويد رياكشن ده بيحصل في حالات كتيره، مش مجرد الاوستيومايلايتس، يعني ممكن يحصل لي مع السيفير انفكشنز، البون مارو يتجنن ويبدا يطلع خلايا، ومنها اقول الاوستيومايلايتس ده وان اكزامبل. انتوكسيكيشنز ممكن، مالجنسز العنيفه، سيفير هيموريج برضو بيتجنن ويبدا يكون، والاكيوت هيموليسيس، كل دول ساعات تجنن البون مارو ويبدا يعمل لي الليوكومويد رياكشن اللي هو شبه الليوكيميا جدا، ولكنه يختلف عنها في ان هو ما فيش ليوكيميك سيلز، ما فيش بلاست سيلز، وفيلادلفيا كروموسوم اساسا نيجاتيف. البرومايلوسايتس بتبقى ماليه الساحه عندنا. الاندرلاين ميكانيزم بتاع الليوكومويد رياكشن اللي شفناه مع الانفكشن والمالجنسز ومع التوكسيسيتيز ومع هيموليسيس، بيتقال ان هو attributed لانكريس سايتوكينز اند انترلوكين برودكشن، يعني هو لهم ميدياتورز معينه، السيتوكينز والانترلوكينز بتخلي البون مارو يبدا يكون برومايلوسايتس بكميات عاليه. طبعا مفيش بلاست سيلز، وزي ما قلنا وعادي قوي نلاقيها مع حاله اوستيومايلايتس اللي شخصناها بالتكنيشيوم سكان، وشفنا صورته اهي. التكنيشيوم سكان ممكن يبين دنس اريا كده اهوت، معناها هوت اريا فيها ابتيك عالي في منطقه الانفكشن. الاكس راي تساعد، قلت لكم ممكن تساعد، بس يعني على حسب بقى الحظ. يعني مثلا دي حاله اوستيومايلايتس في التو، دي واضحه جدا ان في اكيوت اوستيومايلايتس، في حاجه هنا اهوت موجوده مع الاعراض والفيفر ليكوسايتوزس، نقدر نقول دي تساعدني في تشخيص اوستيومايلايتس. ولو نقارنها بالنورمال تو نقدر نقول يعني الفارق رهيب جدا في الهيزنس اللي هنا والانفلتريشن، والمقارنه جميله جدا توري لي النورمال تو شكله وفي حاله الاوستيومايلايتس قد في سويلنج هنا هو باين سوفت تيشو سويلنج موجود كمان. فكانت هذه الحاله حاله جميله جدا، اللي هي كانت تروما في الانكل وبقى سويلنج وفيفر بعدها ليوكوسايتوزيس ماشيه مع اوستيومايلايتس، ولكن فجاه السؤال قلب على احتمالات لوكيميا، بس هي مش لوكيميا، يعني مش مصادة ليوكومويد رياكشن، وعملنا لها التكنيشيوم سكان عشان نشوف الاكيوت انفلاميشن اللي حاصل في الجوينت. طبعا علاج انتي بايوتكس، وزي ما شفنا التكنيشيوم سكان بيبقى من اجمل واحسن الحاجات في تشخيص الاوستيومايلايتس دلوقتي، بالذات في لما عاوزين حاجه سريعه فيرست ستيب نعمل تكنيشيوم 99 سكان زي ما كانت الاجابه. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.